مساء الورد يا احلى متابعين متابعات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، من طنجه لكويره وانحاء دول العالم ان شاء الله. كنتمنى لكم تكونوا على خير في احسن احوال يا ربي. بغيت نشارك معكم هذا ال box ديال الشوكليت اللي طالع ترند ديال دبي. هذا Bocco d'Or، Bocco d'Or مرة يا بنات، شوكليت روعه روعه، وال box ديالو حلو وعائلي. تاخديه في المناسبات، تاخديه في يجوا عندك الضيوف، عرفتي مرة مرة، عرفتي خطير خطير. غير حبه وحده كتخدرك، لكن ضروري خاصك تشربي معاها شي حاجة مر، تشربي مع القهوة السوداء المر. معروف في الشوكولات يكون شي حاجة زوينه، ضروري تشربي معاها شي حاجة حلوه. وكانت هنا واحد كان خلص هذيك المجموعة الثالثة ودرت فيها الشباكيه، وكاين هذه الشباكيه هنا واحد المحل تا هو كيبيع شباكيه مغربيه، كيبيع الحلويات كل شيء، ولكن عرفتي داك هاد الشوكولات مرة مرة يهبل.